لي قصيدة أخاطب بها نفسي فأقول: وسألت نفسي ذات يوم حائرة، هل بعد هذا الليل فجر يا ترى؟ وأدرت طرفي في مصائب أمتي، فإذا ببحثي عن دموع أسفرا، وطفقت أذكر ذلك الماضي الذي كنا به في الكون سادات الورى. فسمعت صوتا قال لي في غصة: ما زلت تذكر عهد عز غادر؟ ماذا يفيدك ذا الحنين وإننا في قعر ذلتنا نعيش الحاضرا؟ دع عنك أمجادا مضت أزمانها، فالمجد كان لنا وعنا أدبرا. من صاحب الصوت الكئيب حكى لنا قولا يفيض تشاؤما وتذمرا؟ أوليس تكفينا جراح لم تزل تدمي الفؤاد وتحرم العين الكرى؟ أنا صوت واقع أمة تاريخها يوم نور لهذا الكون يوما نورا، لكن هذا المجد ولا حينما بات الضمير بها يباع ويشترى. فكفاك وهما لن تعود مآثر الأجداد، فالجيل الجديد تغيرا. والمسلمون تنكروا لشريعة خطت على مر الزمان مفاخرا، بالله كيف يسود قومي بعدما فعلوا الفواحش واستباحوا المنكرا؟ يا صوت واقعنا كفاك تشاؤما، فالدمع بعد سماع قولك قد جرى صمتا. فما هذا الكلام بصائب؟ وعد الإله أتى ولن يتأخرا. إن تنصروا الرحمن ينصر جمعكم، هذا السبيل كذاك ربي قدرا. صمتا فإني قد رأيت ولم أزل في كل حين أستبين بشائرا. هذه بشائر نصر أمتنا التي ذاقت من الآلام ظلما أكبرا، لكن عهد الضيم بات موليا عنا، وعيش الذل بات مغادرا. بجهود أبطال فدوا بحياتهم ورووا بطهر دمائهم أرض الثرى، تركوا لأجل الدين كل ملذة عطشوا ليرووا في الجنان الكوثرا. جعلوا الشهادة نصب أعينهم منى كي يرجعوا مجدا عريقا نيرا. بدعاة حق علموا دين الهدى للجيل كي يغدو به متبصرا. علموا بأن الدين مصدر عزنا، وبغيره نور العلا لن نبصرا. بشباب عزم حطموا قيد الهوى ومضوا على درب العلوم تبحرا. رفعوا رؤوسهم صقورا للعلا، والحر للآفاق يسمو للذرى. فلمثلهم يقف الزمان محييا، وبمثلهم يشدو القصيد مفاخرا. وبمثلهم لا بد للشمس التي كسفت زمانا أن تنير وتظهر.